الناس الكل سي بون، الناس الكل كونكتي. وي اي مسيو. باش تعديو بالواحد بواحد باش تعرفونا على رواحكم. فانا ريسي تقراو. اوكي دونك باش نحاول ناخذ ليست نتاع التلامذه اللي معانا. باهي نبداو مع عبد العزيز. نقرا بير بلون باك مارك. باك ماك بير بلون. مرحبا بك. عايشكم بيك. علوي. علوي. عسلامة. مرحبا. شو اسمك؟ وئام علوي من عروس. نقرا في ليسي بورس درية. بورس درية. مرحبا بك. مبروك عليك من الاوتوروت جديد. عايشك. شكون ازوس؟ بيسي ازوس. صادق. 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 شكون؟ صادق خمسي نقرا في الصدقة. مرحبا بك. عايش. باك سيونس. صادق. باك سيونس. سيونس شكون؟ أنا سيونس أنا. سيونس 5. سيونس 5 باهي. شيراز. الشيراز عندك الفوليوم ضعيف شوية ما نسمعش فيك مليح. شيراز حرزالي في ولاية سيدي بوزيد. مرحبا بك. فين ليسي في سيدي بوزيد؟ نقرا في جنة أنا. كيفاش؟ نقرا في جنة معتمدين الجنة. مرحبا بك. شكون بي سي ديل؟ صالح من قرداس. مرحبا بك. من أنا ولاية؟ مدنين. مجنين. مرحبا بك وجماعة مدنين الكل. آمنة عرف روحك لأصحابك. أنا بيان سور نعرفك. آمنة عقربي نقرا في كاتريام سيونس. غادة. غادة ميغري نقرا في صدقية كاتريام سونس او. مرحبا بك غادة. عايش مسيو. علوي. غانم علوي. غانم. هبة عناد. هبة عنادي نقرا في ليسي صدقية باك سيونس 2. باهي. إشراق. بعوجة من بنقردان نقرا كاتريام سيونس. مرحبا بك. سارة. سارة اللي نقرا في صدقية كاتريام سيونس 3. مرحبا بك. وسارة الأخرى. نقرا في البير بلون كاتريام ماترو. مرحبا بك. وجدان. تعبان من وجهين نقرا في معهد الوردة. مرحبا بك. عزيز. عزيز نقرا في الصدقية باك سيونس 2. فراس. فراس. بيرين حجي. سهيلة. سهيلة. بون اللي ما سمعونيش جو سي با اسكو الكومونيكاسيون ما تسمعش فيا ولا شنو؟ سلام. سلام. مرحبا بكم انتوكا الناس الكل. دونك باش نبداو احنا تو اون بريمير سيونس لايف. ديجا ما لقيتوش برشا نورمال جوست معناتها اون سيمين دو كور. اكيد ما قدمتوش برشا في البروغرام. دونك نورمالمون سا ديبون كيفاش بدا لكم بروفكم البروف ديالكم بالستركتور دو دوني. سامحني ديجا انا با انكور مازال ما بديتوش. ما قرا ما يسالش. ان توكا هاو دو بريفيرونس نبداو شويه نبداو نقدموا حتى لو كان ما بديتوش في البروغرام باش تلقاو روحكم اليز. راهو ديما وقت اللي نقراو حاجه قبل ما نقراوها
احنا مش ما زلنا ما دخلناش في الايتيب. كيفاش؟ احنا ما زلنا ما دخلناش في الايتيب. معناتها كيفاش اون ديكلار باسكال البروغرام. ان توكا الكلكم في لي ديبي ثم شكون بالنسبه لي بروف ثم شكون يبدا بالشابيتر لي ستركتور دو دوني مع تقراو لو تيب اونتي ولو تيب ريال وكومون لي ديكلاري وهذاك لي فونكسيون ريتميتيك وفما شكون تقراو تبداو كيما انا عملت انا في الكلاس بديت لهم اول حاجه بون انتروداكسيون بعد مش قاريهم لي زاكسيون سامبل قبل ما يقراو لي تيب معناتها باش نشوفوا ليوتيليتي دان بروغرام. ان توكا انت بالنسبه في التوني سكول مش تشوف تلقاو الشابيتر 1 هو لي زاكسيون اليمونتير سامبل هكا ولا؟ هاي مش اوكي بديتوا تتبعوا لي فيديو في الشابيتر 1 بديتوا ولا مازلتوا؟ اي بجد شكون مازال ما بداش؟ سي اني باز انكور. علاش مازلت؟ شنو مش بدينا؟ الشابيتر 1 شنو مسير بدينا؟ على التوني سكول معناها ما بديتوش في الكور نتاع الانفورماتيك في التوني سكول. بون بالنسبه لي انا ما ها؟ بدينا شويه في الماكينه مازال ما بديناش. مازلت ما بديتوش راهو ايتون تو وقتو راه فهمتوا على خاطر علاش اون فوا لي شابيتر ما تبداوش بك باش تلقاو رواحكم تتغاصروا مع لي زيكزامان ومع لي ماتير برانسيبال ما عادش تلقاو وقت للانفورماتيك بكم الانفورماتيك تبداو على بكري باش حتى كماتير معناها مش مقبولين بها بك لي ماتير برانسيبال الكل واضح؟ دونك انا ماذا بيا دونك هذه الناس الكل تكمل شابيتر 1 كور اكزرسيس ماهوش ترو كومبليكي راهو فهمتوا؟ ماهوش طويل ميم حتى اللي بداو يقراو معناها تلقاو الشابيتر واضح ومش طويل برشا. حاولت نلخص الكور الماكسيموم ولي زيكزرسيس سيرتو خدموا لي زيكزرسيس. نشوف احنا قال لنا البروف باش نبداو بالستركتور دو دوني ندعملو. ميسالش انا قلت لك سي با غراف هو حتى كان بدا بلي ستركتور دو دوني انت لي ستركتور دو دوني انت وين تعملها ما في بروغرام ولا ايه ديكلاري فاريابل في بروغرام دونك انت كي ما تعرفش تعمل بروغرام مش تلقى روحك تقرا في لي ستركتور دو دوني في الابستري هكاك فهمت هذيك علاش دو بريفيرونس نفهم سي كوا ان بروغرام حتى افيك دي زيكزامبل سامبل كيما تشوفوهم في الشابيتر 1 باش نفهم بعد لوتيليتي نتاع الديكلاراسيون. انا نعرف الاكس اونتي باهي حاجه باهيه لكن كيفاش صغليتو في بروغرام فهمت دونك تبع انت بروفك سي بيان اما انكور تبع الكور اللي عندنا في التوني سكول بالاوردر هذاك على خاطر يفسر لك لوتيليتي دان بروغرام كومون فير ان بروغرام مش نقرا انا ان تيب ولا كومون لو ديكلاري من غير ما نحطو في الكونتكست نتاعو دان بروغرام. اوكي نتمنى المره الجايه الكل تقولوا لي كملنا شابيتر 1 ولي زيكزيرسيس وتحضروا لي لي كيسيون اللي عنده كيسيون في الشابيتر 1 ان شاء الله ها ان شاء الله. باش نعطيكم انا بيرسو رابيد على البروغرام وبعد ناخذ لي كيسيون نتاعكم وشنو هما اللي عندهم تويك ان بروبليم يقولوا لي. اوكي دونك البروغرام تاعكم هو فيه بون ريالمون هو فيه 6 شابيتر اما انا ثما شابيتر انا منقسمو دونك باش تلقاو معايا 6 شابيتر. شابيتر 1 باش يكون لي زاكسيون اليمونتير سامبل تعال نتبعوا ولا؟ اييه سي بون les actions alimentaires simples باش نشوفوا اول حاجه سي كوا ان بروغرام اي كيل لو سيناريو ديكزيكسيون دان بروغرام ومن بعدين باش نشوفوا الاناليز كومون فير اون اناليز ديسوندونت بعدين باش نشوفوا الالغوريثم كومون فير ان الغوريثم كي دون لوردر اسوندون واضح. اذا كلنا ما قريتو لاني ديرنيير انتم ديجا حتى اللي ما قراوش نجم يفهموا بالكور ومن بعد نشوفوا لا سيزي دو دوني وقت اللي عندي دي دوني اسيزير كومون لي سيزير et après comment calculer une expression ou comment afficher un résultat. حد لهنا شكون عنده سؤال ولا حاجه ما فهمهاش؟ اذا كل نورمالمون سيت نرابيل لاني ديرنيير ايه مسيو ايه سافا مسيو شكون عنده كيستيون في هذا ما فهمش حاجه ولا ما فهمش البوان واضح اكزاكتومون سي كوا سافا مسيو بون سافا الناس الكل اوكي دونك في لافيشاج مشينا حتى باش نشوفوا لا ديفيرونس انتر رايت لين ولا ميزون فورم دو لافيشاج دون ريال. ما تعرفوا الفرق بين رايت لين ولا؟ نرجع نستر والحريات كامله.
يعطيكم الصحة. واحدة ترجع للستار تعمل ان روتور شهري ولا روتور على لينيا، والاخرى لا اكزاكتومون رايت تعمل روتور على لينيا. هذاك علاش زدنا الان سيتادير الان اللي يجي من كلمة لاين الان. اوكي رايت من غير الان سيتادير سون روتور على لينيا. كيف هما مسيو؟ شوف هما ما يحاسبوكمش عليهم ريالمون، لكن ثم فرق صغير. كي نعمل رايت يكتب ويرست توجور سو لا ميم لينيا، كي نعمل رايت الان يكتب ويرجع للستار اخر. الو وي الو عملت وجدان واضحة. انتو حتى في الفيديو موجودين ومفسرين افيك دي زيكزامبل. اوكي اوكي باهي نمشيو تو للشابيتر 2. كيف encore c'est un rappel les structures de données. Mais les structures de données انا قسمت على 2 شابيتر 2 و 3. علاش؟ خاطر les structures de données هما ديجا برشا، دونك انا قسمتهم بين les structures simples et les structures avancées ou bien les plus difficiles. اوكي دونك نلقاو les constantes اول حاجه les variables. Comment déclarer une constante c'est avec const. Comment déclarer une variable avec var هذا نعرفوه هكا ولا؟ امشي. ومن بعدين نشوفوا les types de variables. تلقاو le type entier integer, le type réel real, les fonctions arithmétiques prédéfinies, c'est-à-dire que toutes les fonctions square to square ou ABS ou random ainsi de suite. تلقاو عليهم assez d'exercices في السيري d'exercices. و le type booléen كيفاش؟ ثم بوليان. ثم بوليان زاد. فوالا ثم type booléen وثم type caractère. هذم الكل dans le même chapitre اللي هو chapitre 2 les structures de données simples. شكون عنده سؤال في حاجة من هذوما؟ سي بون. هذا كله encore rappel نتاع l'année dernière قريتوه في troisième année. في chapitre 3 باش نلقاو les structures de données avancées. C'est toujours dans le chapitre les structures de données. كيما قلت لكم احنا قسمناه على 2 parties. اوكي في structure de données avancées باش تلقاو le type chaîne de caractères string وتلقاو le type tableau ou bien vecteur c'est array. بعدين فما le type scala énuméré et le type intervalle. donc 4 types باش نقراوهم en détail في الشابيتر هذايا. اوكي مسيو سكالير لو تيب سكالير هذا قريناه احنا عملوه. فما شكون قراوه فما شكون لا. هو موجود في البروجرام اما كي يبدا بارفوا البروف اون روتار بوتيتر يقول لك انا جو باس ستيب هذايا ويقراوه في الباك. دونك ينجم يكون قريتوه ينجم يكون لا جو سي با. باسكو ما قريناهش. احنا ما قريناهوش. احنا ما قريناهوش. ميسالش حتى كان ما قريتوهوش راهو مش تقراوه سنان سي اوبليغاتوارمون باسكو الكل تعرف. هو سكالار نيميري نتاع نوفيل فالور ما يعطيك الصحة نتاع نوفيل فالور صحيح كيما ليكزومبل نتاع السيزون وجور سومان. واضح؟ ان توكا سي با غراف. هو تو مازال بكري عليه شويه. تو نحبكم تركزوا سيرتو في الشابيتر 1 تكملوه. انا تو كان نمشي معاكم شويه شويه في البروجرام. سي نورمال فما حاجات تعرفوهم حاجات ما تعرفوهمش باسكو مش نقراوهم هذوما بيانتو. دونك ما تقلقوش رواحكم حتى اللي ما قريتهمش لاني ديرنيير ولا ما قريتهمش. تو كي تتابعوا الريتم نتاع لي كور ولي فيديو تلقاو رواحكم فاهمينهم. واللي ما يفهمش حاجه عندكم الاسباس نتاعنا الاسباس كومون سور فيسبوك في كيلكو سوا على الجروب دو ديسكسيون ولا في الجروب اسالوني نجاوبكم ا تو مومون. اوكي اوكي سيرتو حاولوا انكم تقراوا الكور قبل ما تقراوه في الكلاس. علاش؟ خاطر يعاونكم خير. حتى كي تبدا انت باغ اكزومبل شفت الفيديو قبل ما تقراه وركزت فيها وتو سيزي باغ اكزومبل نقولوا احنا 80% من الكور لقى روحك انت مرتاح في الكلاس تفهم منيح. يلقى روحه فاهم. فوالا يلقى روحه فاهم يلقى روحه يخدم خير ما لا يدخل للكلاس هو مش فاهم. فهمتوا؟ فوالا اسبقوا الاحداث. دونك ديما باسكو عندكم التمكور حاضر اسبقوا اقراوا قبل ما تقراوا في الكلاس يعاونكم برشا الحكايه. اوكي نمشيو شابيتر 4. دونك شابيتر 4 les structures de contrôle conditionnel قلتهم زاد encore l'année dernière la structure C ou la structure de choix selon if then هذاك السي alors ولا الكيس. سيلون ما شفناهاش مسيو. السولون ميساج نجم ما فهمتهمش كيف ما قريتوهمش عادي. السي اكيد قريتوها السي اما السولون بوتيتر وي بوتيتر لا في التروازيام اني.
ما عملناهاش. ما يسالش سي با غراف، ان توكا سنا باش تعملوها وتفهموها ومهمه انكم تركزوا فيها شويه. بين نمشيو تو شابيتر 5 لي ستركتور دو كونترول ايتيراتيف. عندكم لا ستركتور ايتيراتيف كومبليت بور قريتوها على لاني دينيير ولا؟ اي فما شكون هي نورمالمون موجوده في البروغرام لكن بارفوا الريتم شفناها وي. فما شكون شافوها في التروازيام، فما شكون لا نورمال ما يسالش. ان توكا هو شفتوا شابيتر 5 هذايا، هذا اكثر شابيتر كلي واكثر شابيتر كومبليكي. الشابيتر 5 اللي هو لي ستركتور دو كونترول ايتيراتيف دو بريفيرونس الناس الكل تركز فيه منيح وتخدم له بزايد اكزرسيسات سيرتو. اوكي اوكي اوكي. على خاطر كيما قلت لكم اللي ان بو كومبليكي مي هو الشابيتر كلي. اذا كان جريف اني نفهم الشابيتر هذايا مش نطمن على روحي في السويت في الريست نتاع البروغرام. اوكي وحتى اللي مش يعمل انفورماتيك ان شاء الله بعد الباك مش يلقى روحه مرتاح، خاطر لهنا الريزونمون دو لا بروغراماسيون اللي بازي سور لي ستركتور ايتيراتيف. اوكي صعيب شويه من الاول عادي ما يصيرش من الاول مش تتقلقوا شويه فيه خاطر شويه جديد، لكن افيك لو طون تفهموا الريزونمون تفهموا كومون سا فونكسيون دونك فما حتى مشكل. باش نقراو فيه قلنا لا ستركتور بور لا ستركتور ريبيتي جوسكا et la structure tant que faire. هذا من trois structures itératives. واضح؟ اوكي دونك نمشيو من بعدين شابيتر 6 لي سو بروغرام. الو بالنسبه للسو بروغرام هو شابيتر يطور شويه لي بروغرام لكن ما هوش صعيب على الاخر، ماهوش صعيب بالكل، هو اون فاسون دو décomposer un programme en partie. هذاك هو سي كلير؟ وي اي وي. alors باش نقراو فيه لي فونكسيون باش نقراو فيه لي بروسيدور et à la fin باش نلقاو لي زالغوريثم دو تري دو ريشيرش، نلقاو لو تريابول لي زالغوريثم دو تريابول تري بار سيليكسيون تري بار انسيرسيون، لي زالغوريثم دو ريشيرش عندك ريشيرش سيكونسير سكريبت ديكوتوميك. هكاك نكون كملنا البروغرام. دونك البروغرام راهو مش طويل برشا مش صعيب برشا، لكن الانفورماتيك ماهيش الماتيريا تستخدم ليله الدوار وفي الغسره، لازم واحد يستخدم يكون اجو. علاش خاطر نتكلم في الريزونمون واللوجيك دو بروغراماسيون. راهو هذا التلميذ اللي يقول لي انا مش نحفظ هذه وكل مره اكزرسيس بالطريقه هذه راه نقول له غلط برشا. راهو الباز هي لي زيكزرسيس اي لو ريزونمون. حاول ديما انك تشيرش لو ريزونمون. واضح ولا مش واضح؟ واضح. نحبوا نعملوا اكزرسيس مع بعضنا؟ ايوه اوكي على مش ها؟ ايوه اوكي مش ناخذ مع بعضنا ان اكزرسيس. دونك تو ناخذ اكزرسيس من عطوا نكتبوا لكم انا سور التابلو برا. Alors, pour écrire, un programme qui calcule le périmètre d'un تعاودوا تقراوه حدكم كل حد يقراه وحده وتتروبوزي ونبداو نشوفوا مع بعض. باش نعملوا اناليز. Donc on va calculer l'air et le périmètre. Voilà. أول حاجة خدنا لو شيما نعملوا كوم شيما comme ça. حطوا اللي
نعملوا لي دوني وريزلتا. الدوني هي لا ريزلتا لي دوني لير ولا résultat l'air ou le périmètre. اي ريزلتا دوني غيون. Exactement. Donc, l'air ou le périmètre هو الريزلتا. والغيون هو دوني. Vous êtes d'accord tout le monde ولا؟ وي. علاش عملنا الشيما هذا؟ الشيما هذا يعاوني فاش؟ يعاوني فاش؟ في الاناليز. في الاناليز ولا في الالغوريثم؟ Si je veux faire une analyse, l'analyse descendante, c'est-à-dire ça. Si je vais faire un algorithme, l'algorithme est ascendant, c'est-à-dire dans ce sens-là. C'est clair ou non? C'est-à-dire qu'elle a une analyse, je commence mon résultat ou un arrache, حتى نوصل للدوني، وكان عندي الجوريثم نبدا من الدوني وانا طالع حتى لين نوصل للريزولتا هكا ولا؟ باهي. توجور عندنا دوني نقولوا pour par exemple R égale à donnée, c'est une donnée. On a le résultat, on veut l'afficher, écrire. Écrire AP. écrire Voilà, ça c'est écrire. Ou le nez, ça c'est la partie traitement. واضح ولا؟ alors نمشيو نعملوا فيها جديدة ونحاولوا نعملوا الاناليز ensemble. اناليز نعملوا نو اكزرسيس وبعد نبداو نعملوا نو اكزرسيس. Non. Exercice. Résultat. Résultat. Égal à écrire. Égal à écrire. Écrire. Le résultat c'est toujours écrire. C'est l'affichage. حل parenthèse. Introduire les deux côtes. Voilà. égal كل واحدة فيها كير وحدها ونجم نعمل مع بعضهم. سافا و نو؟ سافا الناس الكل؟ واش نعملوا ار سوا؟ تو مش نعملوا ار سوا صحيح؟ PI fois R fois R. ار سوا بي فا ار فا ار. خلينا نفسخوها هكذا نقولوها بالروج خير. Les formules pour calculer l'air d'un cercle. PR carré. Donc, on vient عم نكتبوش ما نكتبوش البي هكاكا تبدل. مش كاري ما تكتبش ار كاري. فا ار. ou bien نعملوا R fois R ou bien نعملوا la fonction carré de R. أيوة. Au périmètre de soi. 2pi fois R. 2pi fois. donné. 2 fois PI fois R. C'est bon l'école. Oui, ça va. معناتها احنا كي نرجع للباج اللي قبلها فهمت انا تو عملنا عملنا لي دوني والدوني عندنا ار هكا ولا دونك فوالا الدوني نتاعي R égale donnée introduit R. فوالا égale à donner. مسيو هو يعرفها بي والا نعملوا بي رسوا 3,14 ولا حاجه؟ يعرفها بي. يعرفها سي كونستانت بري ديفيني. كونستانت خاطر البي 3 باهي مش خاطرها كونستانت. اسمعوني لأنا منيح. لي كونستانت نورمالمون احنا نديكلاريوهم. à l'exception de quelques constantes اللي باسكال ديجا هما عنده معناتها تسمى بري ديفيني موجودين في البيبليوتيك ان سي ار تي.
اي la constante pi. Voilà, مش les constantes الكل, les constantes الأخرين مثلا مش نقول constante de pesanteur G, c'est à moi de déclarer ça. خاطر نجم نديكلاري انا كونستانت معناتها انا عملتها مش Voilà, نجم déclarer constante اللي هو الباسكال ما يعرفهاش. بالنسبة للconstante pi, pi 14 يعرفها نجم يقراها. واضح. Pascal يعرفها, c'est une constante pi. C'est bon? نعملوا تي دي يو. تديو تكتبوا فيه كل شيء. Bien sûr. الA والB L'objet ou type nature ou le roi. Alors, donnez les objets qu'on a utilisés ici. Donc, l'A, c'est une réelle variable. عندك ال A وال B Une réelle variable. Le rôle بتاعها هو ولا؟ ريالي. والرول ديما راه مربوط بالاكزرسيس معناها مش حاجه. الرول فوالا, لأن الرول نتاع الA c'est quoi? C'est l'air. L'air. والB والB c'est le périmètre. والار هو ديما انت رول Rayon. C'est bon? أي. شكون عنده مشكل لحد لهنا؟ لا سافا. سابع. نمشي تو للالغوريثم. دونك l'algorithme بالعكس بالعكس نمشي dans le sens me donner quelle est l'opération qui le résultat هكا ولا؟ ايوه. نمشي لهنا. نعملو زيرو ديبي. كيفاش نقولوا اعطيني une donnée؟ écrire introduire R. écrire introduire R واش معاها؟ بعد dire R. écrire. introduire R le rayon. باش نعملو notre partie traitement. C'est bien. ما بعدهم غير نعملها معناها يتاب الA والB ما بعد. سي با غراف, هو نورمالمون كل وحده ايتاب وحدها, لكن ثم شكون يقول لك هذيك كلها بارتي تريتمون ما يسالش توجور سي كوريكت ما يقلقش كيما حتى الاكري والليل. ثم شكون يقول لك هذيك كلها سيزي دو دوني, ثم شكون يقول لك كل وحده انستركسيون وحدها. المهم لو تصحيح النيميروتاسيون سي با غراف, اسكو نعمل 2 3 ولا نعمل 2 مع بعضهم اللي هما البارتي تريتمون ما يسالش. واضح؟ دونك سي با غراف, زوز صحاح. باش نعملو écrire AP. allez faire توا الباسكال. توا باسكال. باش نحاول نصير لكم ما باسكال. Pascal, مش installé, juste une seconde, نعمل له installation.
باش نصب لكم الباسكال نوريكم كومون بو انستالي ماي باسكال. دونك هون نمشيو لهنا، نمشيو للبيبليوتيك. شكون مازال ما انستاليش ماي باسكال عنده في الدار؟ نمشيو لانفورماتيك. فوالا لازم كل عندكم انستالي. ماشي انا عندي ويندوز ديز ما حبش يتصب لي عليه الباسكال. الماي باسكال صب الماي باسكال يتصب. شفت لهنا نلقاه اليوم. هو اليوم عندك ديجا كي تمشي للتيني سكول. شفت السود نتاعك تمشي للتيني سكول، تمشي للبيبليوتيك. شفت البيبليوتيك؟ انا ارجع لك، انا نعاود لك من الاول. هسه انا انا كي جيت للتيني سكول من الاول، جو في من الاول اوبيراسيون. خدت تيني سكول ولا انا نمشي للبيبليوتيك. شفت البيبليوتيك لهنا؟ في البيبليوتيك تلقى تو سكو تو as besoin. تمشي لانفورماتيك كاتريام اني. شفتها كاتريام اني انفورماتيك باش تلقى لي فيرسيون تاع الباسكال برشا دي فيرسيونات. ثما الجوسبي، ثما مي باسكال، ثما تي بي دبليو. مي باسكال اكثر وحده ستابل ستوندار بور لانستون. فما حتى فيرسيون سو تيليفون سير اندرويد. هذا باسكال جي يو اي هذا تنجم تخدمو. باسكال جي يو اي هذا تنجم تنستالي سير اندرويد معناتها على التليفون ديريكت. دونك تيليشارجي، نقولو تيليشارجي. بدا تيليشارجي لهنا في الماي باسكال. ان شاء الله برك ما يبقالناش. ومن بعد جو في لانستالي. جو بونس انا هذا اللي مش نقدر تيليشارجي فيه. واضح كيفاش نحكم بيه ولا؟ مسيو عندي تيليشارجيت تشوف باسكال سما. هاي فيرسيون مثالي شا بوسبيرو. انا قلت له انا ننصحكم بالماي باسكال خاطرو جربته اللي في سباس ما يتبلوكيش. فهمت؟ اما سينون انت تحب انت. خلينا نحيلو الانستالاسيون عندنا نجيبو سور فلاش ديسك خير. عندي سور فلاش ديسك. دونك شفتوا كيفاش اون بو لانستالي. اون بو تيليشارجي بلوتو. دونك نحطو لو فيشي سور فلاش ديسك باش نعملو الانستالاسيون انصومبل. فيها حتى شي الانستالاسيون بارفوا يطلب دوت نت فريم ورك. ان توكا يطلبوا قول له اوكي، قول له انستالي. نعمل هذا نمشي الفلاش ديسك نتاعي. ها هو ماي باسكال. وتيليشارجي لك سو فيشي. قولي فوليفو، نقولو تيليشارجي انستالي، نقولو وي. فوالا سويفون نعطيو ان نو. terminé. C'est tout. Parfois يطلب un autre package تبع الويندوز، سيرتو في الويندوز 7 يطلب un package قول له اوكي. اللي يطلبه قول له اوكي، ما ينساش تيليشارجي على روحك. هذا هو الماي باسكال. دونك باش نحاولوا نخدموا مع بعضنا لو بروغرام اسوسيي للخدمه نتاعنا. الالغوريثم نتاعنا هذا الالغوريثم. دونك نرجعوا دونك للباسكال. دونك نورمالمون نبداو بار بروغرام هكا ولا exercice وبعد يوزز سيتي سي بون. باش تكون انتيرتي باش
قبل ما نمشيو للفار شنو هي سيرتي هذه؟ هي بيبليوتيك. بيبليوتيك. فوالا سيت اون بيبليوتيك مش نستعملوها. من بعد نمشيو لي فاريابل، شنو عندنا في الفاريابل؟ عندنا الالف والبريت ورايا. والبي والال كي سون دو تيب ريال. بالنسبة قلنا البي يعرفها سون لا ديكلاري. بيجين نرجع للالغوريثم. شنو عندي توا بعد البيجين؟ اكرير لير رايت ريدرين هكا ولا؟ رايت ولا رايت تالين اللي تحبوا انتم؟ بعد نكتبوا رايدة لين ار. صح بعد ريدة لين ار. ريدة لين تري بيان. بعد كونستانت من غير ما نعملوا لا ديكلاراسيون. كيفاش؟ كيفاش؟ من غير ما نعملوه. باهي خلينا نسألك